السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في الأسكندرية. من فضلك إذا عجبك الفيديو ادعمنا بلايك، ولا تنسى الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس عشان يوصلك كل جديد إن شاء الله. للتواصل فون واتس 012 2 8 11 2 8 10، وفون فقط 010 65 46 46 37. مع تحيات عقارات التيسير بالعجمي الأسكندرية. السلام عليكم. هنا يا جماعة بنصور شقة 110 متر، دي الطرقة. هنا الغرفة الأولى، بسم الله ما شاء الله. هنا الغرفة التانية. الغرفة ديت بتشوف البحر. الشقة بيها عداد كهرباء وعداد مياه مجمع. هنا الغرفة التالتة، طبعا بسم الله ما شاء الله شايفين مستوى التشطيب. هنا الحمام. هنا المطبخ أمريكي. الريسبشن. الشقة بالدور الأول علوي. تاني نمرة بحر. العنوان هنا اسكندرية العجمي، مدينة أكتوبر، شاطئ النخيل. السعر هنا 450 ألف جنيه، تقسيط على سنة النص والنص، أو كاش 420 ألف جنيه إن شاء الله. ربنا سبحانه وتعالى يبارك للبيع والمشتري. تحياتي لكم والسلام عليكم ورحمة الله.